عشان تجهز نفسك صح لرمضان انك تبني عاداتك بالتدريج، ممكن نسميه يعني التسخين الروحي. واحدة من اكبر الغلطات اللي بنعملها هي محاولة التغيير المفاجئ. اول يوم رمضان بنكون طول السنة يمكن بعيد شوية، وفجأة بنقرر نقضي ساعات في الصلاة وقراءة القرآن، والنتيجة بعد كام يوم بنحس بفتور وملل والتزامنا بيقل. الفكرة كلها في التدرج. زي ما اي رياضي بيعمل احماء قبل تمرين مهم، احنا كمان محتاجين نعمل احماء روحي، وده بيحصل طبعا قبل رمضان. ابدأ من دلوقتي، قبلها بأسبوع أو 2. أول حاجة القرآن. لو بعيد عن القرآن ابدأ ب10 دقايق بس كل يوم. اقرأ صفحة واحدة بتركيز، خاصة بعد الصلوات. الهدف هو ان عادة القراءة تبقى جزء من يومك قبل ما رمضان يبدأ. تاني حاجة الصلاة والذكر. عود نفسك على أذكار الصباح والمساء والخروج من المنزل ودخول المنزل إلى آخره. لو نفسك تقوم الليل في رمضان ابدأ من دلوقتي بركعتين خفاف قبل ما تنام. التدريب البسيط ده بيخلي قلبك وجسمك جاهزين، وبيخلي العبادة في رمضان استمرارية لحاجة بدأتها، مش بداية مرهقة من الصفر.